اهلا وسهلا بكم في قناتي هانور ارت. النهارده هعمل شنطه بالفريم المخفي او الفريم السحري، ومعاه خيط الدايموند او خيط كريستال وشبك الكنفا البلاستيك وابره كروشيه. قبل اي حاجه ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناه وتفعلوا الجرس علشان يوصل لكم كل جديد. خيط الكريستال او خيط الدايموند، البقره الواحده وزنها 100 جرام، وطول الخيط 140 متر، وسمك الخيط حوالي 2 ملي. بستعمل معاه إبرة مقاس 2.5 أو 3 ملي. الخيط لطيف جدا في الاستعمال وبيدي في النهاية شكل جميل. هستعمل إبرة 3 مليمتر. وزن بكرة الخيط 100 جرام، بس بكرتين من الخيط يعملوا شنطة حجمها وسط، شكلها حلو جدا، وزنها خفيف لأن الخيط نفسه خفيف وسهل جدا وسلس في الاستعمال. المقاس اللي أنا جايباه النهاردة هو مقاس 16 سنتيمتر في 15 سنتيمتر. بالنسبة للفريم المخفي، في مشكلة شائعة لما بنجيب الفريم دوت بتحصل مع ناس كتير، هي مشكلة المسمار اللي بيقع. مشكلة المسمار انك مجرد ما تخبطي على الفريم المسمار بيقع بالشكل دوت. فالحل بسيط وسهل، مش محتاج شاكوش ولا محتاج حلول صعبة. بجيب لزق سولوتيب، بلف اللزق على المسمار حوالي لفتين او 3 لفات، وده بيزود من سمك المسمار، فلما بيدخل في الفريم مش بيقع وبيثبت، وبيكون اللزق شفاف فمش بيبان ان في اي حاجة موجودة على المسمار. لفتين او 3، ما تزوديش عن كده، وبعدين تضغطي على اللزق بالطريقة دي وتدخليه مكانه، هتلاقيه ثابت مش بيقع. هربط الخيط على الإبرة أول ربطة واشتغل غرز سلسلة. هشتغل بالظبط 25 غرزة على قد المسافة أو المساحة الموجودة جوه الفريم. هرتفع بالغرز على قد عرض الفريم من جوه. كملت الغرز على قد المساحة الداخلية للفريم من جوه بالعرض. بعد كده بشتغل غرز حشو في غرز الصف الأول. بدخل الإبرة في غرزتين مع بعض، وبعدين بسحب الخيط وبعمل أول غرزة حشو، وبكمل الغرز لغاية نهاية السطر. بعمل آخر غرزة في الصف غرزة حشو، وبعدين برتفع سلسلة وأكمل باقي الغرز غرز حشو لغاية نهاية السطر. وصلت لآخر الصف، بعمل آخر غرزة حشو، وبعد كده برتفع سلسلة، وبعدين بلف الشغل وبكمل غرز حشو لآخر السطر، وبكمل كل سطر بنفس الطريقة لغاية لما تكتمل قاعدة الشنطة بالمقاس اللي أنا عايزاه.
وصلت لاخر غرزة، بعمل اخر غرزة حشو، وبعدين برتفع سلسلة وبقفل القاعدة على كده. بس مش بقص الخيط دلوقتي انا هحط علامة على الخيط علشان هشيل الابرة وارجع اكمل تاني الشغل في الغرز. عملت حوالي 30 صف من الغرز في قاعدة الشنطة. نشوف كده المقاس مع الفريم. قد المقاس الداخلي للفريم، مع مراعاة طبعا ان في الحواف بتكون حادة في الكروشيه والفريم نفسه هو منحني، فهما كده قد بعض. ودي هتكون قاعدة الشنطة اللي انا هشتغل عليها باقي الغرز. مقاس قاعدة الشنطة 14 في 13. الخطوة اللي بعد كده هي ان انا هجيب قطعة بلاستيك، كنفة بلاستيك، هتكون اصغر من قاعدة الشنطة الكروشيه. هتكون مقاسها صغير بحيث ان هي تسيب لي مساحة ان انا اشتغل في الغرز الموجودة في الاطراف بالشكل دوت. وهخيط البلاستيك مع القاعدة الكروشيه. ومقاس الشبك البلاستيك 13 في 12 سنتيمتر. وهستعمل ابرة تنظيف وخيط الدايموند وابدأ اخيط القاعدة البلاستيك مع القاعدة الكروشيه. هثبت طرف الخيط بايدي وادخله ما بين غرز الربط. بعد ما انتهيت من الخياطة بقص طرف الخيط بعد ما اكون ربطته وثبته. بعد كده بفك العلامة وبشتغل غرز حشو في اطراف القاعدة الكروشيه. وصلت الأول زاوية، هعمل هنا غرزة حشو وبعدين برتفع سلسلة وبعد كده بعمل غرزة حشو في نفس المكان وبكمل غرز حشو لغاية لما اوصل للزاوية. وعند كل زاوية بعمل غرزة حشو بعدين سلسلة وبعدين غرزة حشو في نفس المكان. ده بالنسبة للزوايا الصف الأول بس. وصلت لنهاية الصف، هعمل هنا غرزة حشو وبعدين غرزة سلسلة
وبعدين حشو في نفس المكان زي ما عملنا في كل زاوية. بعد كده بلف الشغل واشتغل غرز حشو في الحلقة الخلفية، واكمل بنفس الطريقة، واكمل الغرز الحشو في الحلقة الخلفية لغاية لما اوصل لنهاية الصف. احط علامة عند اول غرزة اشتغلت فيها علشان لما ينتهي الصف اقفل عندها الغرز. بعد ما انتهيت من غرز الحشو في الحلقة الخلفية وصلت العلامة، هعمل غرزة منزلقة، بعد كده برتفع سلسلة وبشتغل غرز حشو في الحلقة الخلفية. طبعا ما ننساش نحط العلامة في اول غرزة علشان لما نوصل لنهاية الصف نقفل عند العلامة وما نشتغلش في الغرزة المنزلقة. بعمل اخر غرزة حشو في الحلقة الخلفية، وبعدين غرزة منزلقة عند العلامة، وبعدين برتفع سلسلة. بلف الشغل مرة تانية واشتغل في الخطين الموجودين في الجنب. الخط ده اللي هو في الحلقة الخلفية مع الخط ده، معايا خطين متوازيين هشتغل فيهم غرز حشو واكمل لغاية لما اوصل للعلامة مرة تانية. وصلت للعلامة هعمل غرزة منزلقة وبعدين برتفع سلسلة والف الشغل واشتغل غرز حشو واكمل غرز حشو لباقي الصفوف كلها. كل صف هشتغل فيه غرز حشو وهينتهي عند العلامة بغرزة منزلقة وبعدين سلسلة واكمل غرز حشو لغاية لما اوصل للطول اللي انا عايزاه. كملت باقي الصفوف غرز حشو لغاية لما وصلت العلامة ووصلت للطول اللي انا عايزاه، فبقفل عند غرزة منزلقة. لو انا عايزة اكمل كمان صف او ازود كمان صف، بعد ما اعمل منزلقة هرتفع سلسلة واعمل غرز حشو واكمل وازود صف كمان.
مش عايزة ازود صف كمان، افك الخيط واوقف عند غرزة المنزلقة واسحب الخيط واقفل الصف على كده، وبكده يكون انتهى معايا الجزء الاساسي من الشنطة. ده هيكون شكلها، وهيكون ارتفاع الشنطة 15 سنتيمتر. الخطوة اللي بعد كده هي ان انا افتح الفريم واعمل ربطة خيط حوالين الفريم بالشكل ده. بدخل الابرة تحت الخيط، وبعد كده بلف الخيط واعمل غرزة سلسلة، بسحب الخيط من الناحية التانية واعمل غرزة سلسلة، واكرر اسحب الخيط من الناحية التانية واعمل غرزة سلسلة، وهكذا بكمل لغاية لما اغطي الفريم بالخيط. الاحظ بس ان طرف الخيط من الناحية التانية من الخلف بيكون داخل تحت الغرز، وهيختفي تماما بعد اكتمال الغرز. بكمل الغرز لغاية لما بوصل للجزء بتاع المسمار، بكمل من الناحية التانية، بعدي المسمار وبكمل برضو الغرز لغاية لما اغطي الفريم بالخيط. بعد ما انتهيت من الربط، لو في اي فراغ موجود ظاهر من المعدن ممكن الف الخيط حواليه. دلوقتي بجيب الشنطة وابدأ ان انا احدد علامتين من النص بالظبط علشان اركب فيهم الفريم من ناحية المسمارين الموجودين في الفريم. يعني العلامة دي هتكون عند مسمار، والعلامة التانية هتكون عند المسمار التاني من الفريم هيتربط عندها. بدخل الإبرة في الغرز الموجودة في الأطراف بتاعة الشنطة في أول غرزة وبشيل العلامة. بسحب الخيط وبدخل الإبرة في غرز السلسلة الموجودة في الفريم من هنا، شايفين من الجزء ده، وابدأ اربط الفريم مع الشنطة. لو في اي فراغ من المعدن لسه ظاهر بلف الخيط على الجزء دوت وبكمل الربط.
وصلت بالربط لغاية الجزء ده. هركب هنا الحلقة المعدنية واخيطها، وبعد ما اخلص الخياطة هرجع اربط الفريم مع باقي اجزاء الشنطة. من الناحية التانية بركب الحلقة المعدنية، وبعد ما بركبها بكمل ربط باقي اجزاء الشنطة مع الفريم. لو في اي فراغ من المعدن ظاهر بلف الخيط حوالين الفراغ الموجود في المعدن، وبرجع اكمل ربط ما بين الغرز. بكده يكون اكتمل ربط الفريم مع الشنطة، ومع اخر غرزة بأكد الربط اكتر من مرة علشان ما تتفكش. دي كده اماكن ربط الحلقتين المعدن من الناحيتين، مش هيكونوا في الجوانب، هيكونوا من قدام الشنطة. الشنطة تتقفل بالشكل ده. فاضل خطوة أخيرة معايا، هي خطوة البطانة. خطوة البطانة الأول بشوف ارتفاع الشنطة ومقاس دوران الشنطة. دوران الشنطة هيكون 59 سنتيمتر، والارتفاع زي ما وضحت قبل كده ان هو هيكون 15. فالبطانة اللي انا هحضرها معايا قطعة واحدة بس من البطانة، قطعة مستطيلة، هيكون طولها 63 سنتيمتر والعرض هيكون 18. بتني اطراف القماش بالشكل دوت، وبعدين ببدأ اخيط اطراف البطانة بالطول وبالعرض، وبسيب مكان واحد او فتحة واحدة مش بخيطها، يعني بقفل وبخيط من اتجاهين وفي اتجاه واحد بيفضل مفتوح. خيطت البطانة بالعرض، هبدأ اخيطها بالطول. بعد ما خلصت خياطة البطانة بدخلها جوه الشنطة واتني الأطراف وخيطها مع الشنطة.
في النهاية كان في زيادة في دوران الشنطة، فقفلته بالشكل ده وكملت خياطة للآخر. آخر خطوة معايا هي ان انا هركب الاكسسوارات، السلسلة، المعدن، والميدالية لو هي موجودة. واتمنى يكون الفيديو عجبكم، ولو عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناة وتفعلوا الجرس علشان يوصل لكم كل جديد. وما تنسوش تكتبوا آرائكم أو أسئلتكم في التعليقات. وشكرا جدا على المشاهدة، وتابعوني في فيديو جديد وفكرة جديدة إن شاء الله.